ردوا بالكم على صغاركم. الشيء اللي قاعدة نسمع فيها الايامات يطرش لوذان. ردوا بالكم من القريب أقبل البعيد، هو الفاهم يفهم. ما تخليش صغيرك يمشي بيت وحده في حتى بلاصة، بنية كانت ولا وليد. ممنوع صغير يبيت في حتى دار بعيد عليك، ساقك على ساقه. الحاجة الثالثة، ما تخليش صغيرك يلعب مع المراهقين. ممنوع صغير عمره 7 و8 و9 سنين يلعب مع مراهق، والصغار المراهقين ديما عينيكم عليهم، ديما راقب حتى كان خوات. الحاجة الرابعة، تهز صغيرك المطعم القهوة باش ياكل حاجة ويقولك ماما باش نمشي للتواليت، ساقك على ساقه. ما تقولش عمره 8 ولا 9 سنين يعرف، راهم فما عباد مرضى ومش مرضى بركة، مجرمين قاعدين بحذا البلاصة هذيكا يتصيدوا في شكون ماشي للتواليت باش يتحرشوا بيه. مع الأسف ردوا بالكم، راهم صغارنا أمانة، راهم صغارنا مسؤوليتنا، لازمنا نحلوا عينينا في هالوقت قد ما نقدروا باش نحميوهم. وبالطبيعة أنا أولكم.